سلام الغزالات، كنتمنىكم تكونوا مزيانين بخير في احسن حال واحوال. شكرا لكم من اعماق القلب على المشاهده المتابعه والدعم ديالكم للقناه ديالي. ما تنساوش تعملوا ابوني لايك وتقرعوا الجرس. مرحبا والف مرحبا بالنسبه للمشاهدين والمشاهدات اجداد. الخروب هو اللي كتشوفوه امامكم في الفيديو، مطحون. من الاحسن والافيد ان احنا نستعملوه مطحون. كاين اللي كيبغي يتناولوا بالشكل ديالو اللي غادي نوريه لكم في الاخير ديال الفيديو، وغادي نقول لكم طريقه التحضير أو طريقة الاستفادة منه. هو الأفيد يكون مطحون. هو فصيلة من فصائل البازلاء أو الجلبان. مفيد بزاف، غني، صحي بزاف، خصوصا عنده بزاف الفوائد. بالحق بالخصوص كيعمل على التنقية وعلى المساعدة وعلى الحد من الحرقة ومن الآلام ديال المعدة وديال الجهاز الهضمي. كيفرز واحد المواد اللي هي كد كترتاح بمعنى الكلمة. أنا الناس بزاف كنعرفهم كيتناولوه ونصحتهم، وكانوا كاين اللي كيتناولوه، يعني هما فادهم بزاف في العلاج ديال الحرقة ديال المعدة، ديال الآلام، ديال الانتفاخ، ديال القيء، ديال الغثيان وديال الجهاز، يعني المشاكل ديال الجهاز الهضمي بصفة عامة. أيضا أنا اخترت نعملو معكم، ومؤخرا كنعمل فيديوز على مضادات الفيروسات، على المضادات الحساسية، لأن كنعانيو منها بزاف مع هاد الفيروسات، مع كورونا، مع أوميكرون. الله يشافي ويعافي، والله يهز علينا هاد الفيروسات وهاد البلاءات وهاد الأوبئة، امين يا رب العالمين. اذا هو ايضا غادي نبدا معكم اولا بالاهميه ديالو او المكونات ديالو، من بعد غنعطيكم الفوائد يعني باختصار، لان الا بقيت كنهضر ما غنقاديش، غنطول عليكم بزاف. الخروب هو مصدر غني بالفيتامينات المهمه. ايضا كيحتوي على، هذا هو الخروب ديالنا حنا هنا. انا غادي نعملو معكم هنا في الشاشه باش ما تبقاوش تقولوش انه هذا الخروب علاش كتهضر هدى. اذا هو ايضا كيحتوي على واحد الماده كتسمى العفص. هاد الماده ديال العفص هي اللي كتكون من حمض الغال. ماشي مشكل، ماشي مهم نعرفوا الكلمات. المهم ان حمض الغال او هاد الماده هذه هي اهم وفعاله كمسكن ومضاد للحساسيه ديال الصدر، مضاد للفيروسات والجراثيم والميكروبات، يعني انتي فيروس وانتي بكتيريا. فمهم بزاف ان احنا نتناولوه. ايضا هو غني بمضادات الاكسده، وهو ماده معقمه، لان احنا من كنتناولوه مفيد بزاف للشعر وللبشره عن طريق التناول من كناكلوه. ايضا هو مصدر للالياف الغذائيه الغير القابله للذوبان، مصدر جيد للفيتامينات هاء، فيتامين او. وايضا المفاجاه انه هو كيحتوي على فيتامين دي 2، يعني غني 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 جدا، حيت الدي فيتامين دي قليل فين كنجبروه. فهو اغزل بمعنى الكلمه. ايضا هو مصدر جيد لمجموعه من الفيتامينات بي، فحال فيتامين جوج بي 2، او وايضا النياسين. هو مصدر غني غني جدا بالكالسيوم، المغنيسيوم والبوتاسيوم. ف الخروب هو مهم بزاف، يعني انا الناس اللي كيتناولوه كاملين ارتاحوا خصوصا في الجهاز الهضمي ديالهم. هو بديل للكاكاو والقهوه، لان بزاف رجعوا كيحضروا به العصير، كيحضروا به مشروبات، كيحضروا الناس اللي كتعاني من ضغط الدم، واللي هو خالي من الكافيين، يعني هو كيعوض او لا كيساعد ان الناس ضد ضغط الدم يشربوه عوض انهم يشربوا القهوه. ايضا كيعزز بحال اللي قلت لكم عمليه الهضم وعلاج الاسهال، حيث هو كيعزز الافراز هرمونات الجهاز الهضمي. ويعد الخروب ايضا، هذه مهمه بزاف، خالي من الجلوتين لمرضى السيلياك او حساسيه القمح، الناس اللي ما كتقدرش تاكل الجلوتين، يعني اللي كتعاني من الحساسيه. ايضا هو غزال ومهم ومفيد بزاف للاطفال، يعني كيتناولوه الاطفال والبالغين. كيعمل على تخفيض الكوليسترول الضار، مناسب لمرضى الضغط الدم بحال اللي قلت لكم، حيت ما كيحتويش على الكافيين. وايضا كيحتوي على نسبه جيده عاليه من البوتاسيوم الهام لتعزيز صحه القلب. ايضا هذه مهمه بزاف، انه هو كيعمل على الوقايه من انواع عديده من السرطانات، خصوصا سرطان الرئه، لان بحال اللي قلنا هو مليء بمضادات الفيروسات والميكروبات والجراثيم. كيعمل على العلاج ديال السعال والانفلونزا بفضل ماده الغال بحال اللي قلت من قبل، لان هي ماده مضاده للفيروسات والبكتيريات والالتهابات الحساسيه والتهابات الحلق اللي كنقاسي وكنعاني منها في هذا الشتاء القارس الصعب جدا.
أيضًا أن هذه النقطة مهمة بزاف، هو كيكافح أولا مهم بزاف في علاج هشاشة العظام والشلل عند الأطفال، يعني التناول ديالو كيحد من الهشاشة د العظام وشلل الأطفال حيت هو غني بالفوسفور والكالسيوم. أيضًا كينظم مستويات السكر في الدم، يعني ممكن أن الناس السكر ياكلوه. وهذه النقطة اللي مهمة أساسية بالنسبة للبنات وللنساء بحال دائما أنه هو كيعزز صحة الشعر وعلاج تساقطه وتقويته، فهو غني بمضادات الأكسدة ويساعد في تعزيز صحة البشرة والجلد، وهام أيضا في الوقاية من التجاعيد وعلامات التقدم في السن. واحد الفائدة أخرى مهمة بزاف للنساء الحوامل، لأنه هو كيحد من مشاكل القيء ومن الغثيان ومن الحرقة د المعدة والمشاكل الهضمية اللي كتعاني من الأمهات الحوامل مساكن. فغزال اكثر من رائع، انا كنصحكم من القلب ان نتوما تناولوه، ما غتخسروا حتى شي حاجه. اللي يقدر يتناولو هو مزيان نتناولوه بالشكل ديالو العادي. كاين الناس اللي كيحمقوا من الخروب، ممكن نستعملوه نطحنوه بالطحان الكهربائي في العصائر، ممكن نشريوه مطحون او ان احنا نشريوه هيدا ونطحنوه، لان الافيد كيكون ساهل في الهضم، احسن واحسن. نقوموا بالتناول ديالو وشرب الماء، يعني اما نخلطوه مع الماء، اما نقوموا بالتناول ديالو من بعد نشربوا واحد الكاس ملعقه صغيره ونشربوا واحد الكاس د الماء، او نخلطوه مع الحليب او نخلطوه مع العسل، اي طريقه نتوما بغيتو تناولوه بها. مرتين 3 مرات في اليوم، خصوصا حتى 4 للناس اللي كيعانيوا من المشاكل ديال الهضم والجهاز الهضمي والمشاكل ديال المعده، بالتجربه ودعيوا معايا. ايضا مزيان بزاف نتناولوه، حيت بالنسبه لنا اللي كيطيح على الشعر في الاكل احسن. انا كنقول دائما افيد من ان احنا نعملوا به لي ماسك ولا نعملوه للشعر او لا. انا غادي نبحث ان شاء الله ونعمل نحضر معكم ماسكات ونحضر معكم، لما لا. ولكن انا اللي قريت وانا بيدي شخصيا كيعجبني نتناولو يعني على شكل تناول، يعني نشربوه او ناكلوه او يستفد منه الجسم ديالنا كامل. هذا هو فوائد واهم المميزات والخصائص اللي كيمتاز بها الخروب. كنتسنى التعليقات ديالكم. شكرا مره اخرى من اعماق القلب. ما تنساوش الغزالات، دعملوا ابوني لايك وتقرعوا الجرس.